تزيدوا غمة في قلوبكم، تزيدوا غمة في قلوبكم. زادكا أطلق. باقي في راسهم قالي هم، وانا قلبي على موسيقية. Première fois حبستي على جال la famille تاعي، famille تاعي كانوا contre et tout كدايا، تقول نريح بالهم ومعليش انا نريح شاد هذيك العفسة. زكي انت مريض حتهبل يماك، زكي اسمعني راني نهدر معاك، ماشي اليوم زكي ماشي اليوم، واش تنبي قلبي يورانيو. كان شكر لل public، درت لهم un couplet spécial ليهم. حب الناس هذا ما تشريهش بالدراهم، ما تشريهش. بلا بلا ديماري واحد فيكم ما قاري، رجلا ماشي كلونداري وشام يا يا يا. هذه musique شغل وسوست ناس بزاف، هكذا واحد فيهم شخصيا توسوس لها. مانيش نقول هنا بلي اللي وشم كامل انسان عيان، كيما ماشي كامل اللي يديروا عراقية ويروحوا للجامع ناس ملاح، فهمتني؟ بان الراي وبان الديب، نوض الشعب يطيح الديم. الناس les rappeurs كيقول لك ما كاش معاونة et tout، حنا دوكا ما راناش نسحقوا محسوب معاونة من السلطات ولا، فاهم؟ Genre jamais كنا نسحقوا معاونة منهم اصلا، حنا كنا contre هم، فاهمني؟ تما المعاونه كانت fallait تجي من الناس تاع ال domaine، فاهم؟ Money ماك ديروا 100 صوتي من فوق ال money ماك، دير العظمة مع ديانك ويفهموه. واش كنت نقول لك على l'industrie هذيك اللي كان قادر يدير حاجة c'est هذا، وظلموه بزاف ناس. يا طاير الليل بغوا بيضايا الهيل، بغنايا احكي يمي عامي لاوي لا يريد. سوالي علاش ربي خلقنا رانا حايرين قلبي، dossier تقل فيه مخبي، عامي لاوي لا يريد. l'art ما شاء الله، الله يبارك. انا شغل تعرفني ما نحبش نجوز هاد العفايس، mais ال concept اللي شتو درتوه نتوما، soit les questions اللي تخيروهم ولا كيش راكم تخدموا les plans et tout، ça fait plaisir. تما تحب تجي تريح انا يسقسوك. L'équipe السلام عليكم.